الو، صباح الخير. صباح النور. نهارك طيب، عندنا العرس ان شاء الله. ربي يكمل، وقتاش؟ وقت هذا يا سيدي ان شاء الله في premier juillet. باهي. بالله حبيت ناخذ فكرة وبرا، احنا تو قداش تحب لنا من تصويره؟ احنا عندنا نزول والعرس. والله تحب لك environ 100 تصويره، من 80 لل 100. لا، خارق العاده، لا ما يسالش ما يسالش ما يسالش ما يسالش، لا ما ثم حتى مشكله، فيديو ومصوره راهو. انا نحب نسجل كل شيء. اي، تعدى لنا للاستديو تو نتفاهم. لا، حبينا تو بالتليفون، بعد كان نتعدى لك ما نقعدش نتكلم انا وياك، نعطيك العربون ونتعدى على روحي، فهمت كيفاش؟ كلمتين تو بالتليفون، خلينا ناخذ فكره. تو بحول الله تو عندك وقت اللي قدم هي اسمها المنقاله ولا الشركة ولا شنو ما تصوروها هذيك. اي، ان شاء الله. لا، تصوروها هذيك ما يثبات هذيك بالنسبة لي انا، فهمت كيفاش؟ كل وثيقة معناها باش تقعد اثبات، معناها احنا اعطينا المنقاله، فهمتني؟ فهمتك، الله يبارك. باهي، التصويره بقداش تو؟ والله يلزمك تجي للاستديو راه باش تشوف les formats ولا. باهي، بالنسبة لي انا تو كي تصورني انا، فهمتي كيفاش؟ البقية الاخرين تخلص على روحك، فهمتي كيفاش؟ شو نخلص على روحي؟ مش تصوروا معايا، تخلص على روحك مع في الصاله، ما هو مش يتصوروا معايا. اي، ايش نعمل لما نقول لهم هيا تخلصوني؟ ما أنا شنو اللي باش تصور معايا تخلص، ومع المدام اسوم ومعايا نسوم كيما عمل خويا. والله ماني فاهم حتى شيء. اسمعني، كان غلط قول لي، ما يسالش، احنا نتناقشوا رانا. الحلو كي نبدا نوزع الحلو. صور لي الحلو. باهي. انا ودار نسابي، فهمت كيفاش؟ باهي، الله يبارك. ايوا، صور لي انا ودار نسابي، وخاصة هذاك اللي يهز كعبتين وثلاثة. باهي. نحب وثيقة هذاك باش معناها يتغرض فيها، معناها هذاك انسان جاي يتغرض يسفي كعبتين ثلاثة، يلزمني نصوره باش في عرسه نمشي نتغرض فيه انا، فهمت كيفاش؟ والحلو نتاع دار نسابي نصوروه، ما انا باش نعرفهم مش جابوش ما جابوش. بالنسبة للفرقة، إذا هربوا جماعة الفرقة صورهم لي وهم هاربين باش ما يخلصوش، لا باش ما يخلصوش. يا ولدي ما ثماش مشكلة، هي دي مشكلة بسيط جدا، احنا يمكن مش توقع العرق، هي تو تعرفش الحساسية وين وقعت المشكلة معناها، فهمتني؟ ما تعرف احنا في الماكلة الطاجين على حكاية الطاجين يحبوا يعملوا الاخرين كروات صغار والاخرين يحبوا يعملوه ماكل مثلث، حاصيل وتعاركوا على الطاجين، وهذه ما معناها المشكلة كبيرة ياسر، ماهيش باش تنحى، وقعدت معناها نقطة سوداء في قلوب نسيبتي والوالدة، فهمني؟ برا عاد شي فضة ذي ما يستاهل العملية، يمكنش توقع عركة ما بيناتهم. صحيح. فهمتي كيفاش؟ كان يوقع عركة لا قدر الله، أنت تو قمت من النوم؟ والله مقلق شوية. شبيك لاباس؟ قريبة؟ بالله عملش شربتش حاجة؟ شربت شوية دواء. عمل دواء، عمل الدواء. اسمعني. الحشيش، اشرب الحشيش. اسمك اللي يكشكش، شربت شي؟ اشرب، اشرب، لا اشرب، اشرب، اشرب عرقك وبعد تعرق. اسمعني، انت في الدار هكا ولا؟ ايوه. في الدار، ايوه، رد بالك ما تخرجش، ما تخرجش عاد. الهواء، الهواء، لا الهواء معناها فهمتي مش باهي. اسمعني. نعم. قلت لك توا ان شاء الله في الصلاة، فهمت ولا؟ اذا صور لي كل ما هو دخل وخرج ومشى وجا، خاصة انك كي بدا يدور بك ال citron وك ال fraise، فهمتي ولا؟ فهمتك. ثم شي fuite، وقع لي شي fuite، بالله صور، ما هو في الفيديو، صور لي بالفيديو باش انا بعد العرس نبدا، فهمتي ولا؟ نتبع قداش عندك مريض؟ اليوم. اليوم؟ لا لا بس، لا ان شاء الله، إن شاء الله. كل حاجة سخونة، كل الشربه ولا حاجة سخونة، فهمتي ولا؟ تو في الصاله تبعث لي زوز من الناس. ان شاء الله. ان شاء الله زوز من الناس، بالله ما نوصيك يرحم بيك، وكان ساك يبداو يحكيوا مع بعضهم يتغامزوا على العروسة ولا على العروس. ركز لي عليهم، ركز لي عليهم، ما كان نساك و surtout كان نساك الكبار، ركز لي عليهم، كبرهم لي، كبرهم لي، بنحب نشوفهم انا شكون هما هذوكم، فهمتني؟ من جماعتها هي وجماعتي انا. تو نقول لك على امك زبيده، امك زبيده وعبيش توريهم لك خويا، خويا توريهم لك. امك زبيده هذه ديما عندها تبقسيس وعندها، فهمتي؟ يا سي قريب، قريب انت. يعني كحه، عندك كحه ولا كحه؟ لا لا. ما عندكش كحه؟ ما عندكش كحه. والسخانه تمشي سخانه؟ لا لا ما تمشيش. كول كول كول، اسمعني. نعم. كول بالكدا، كول حاجة سخونة. توا في الفيديو نعملوا ساعتين. بالنسبة للعروسه وانا مش نلبس ال bleu غامق، الازرق غامق، انا ما يسالش في التصاور، ما يسالش. ما يسالش. ما يسالش. يعيشك برك. اسمعني. نعم. نكثروا الضوء ولا هكوا برا، خاطر انا اصبر شوية راني. تو بعد كي مش الحنطة والحنطوطيه هذوما ولاد خالتي، الحنطة والحنطوطيه مش يعملوا مشكلة نصف الليل. انا ما نكذبش عليك، احنا العائلة الكل هكاك، احنا ما نخلصوش، رانا احنا ما نخلصوش العباد. وقت في العرس نعملوا مشكلة، قامتش الفرقة هربت، صورها لي وهي هاربه خارجه باش ما تخلص. نتاع الصونو، لا نتاع الصونو خليه هكا بتاع الابواق والصونو هكا مش يخلص هكا، لانه ولا يتسمح هذاك. انت توا مشيت للطبيب ولا؟ والله مشيت. اش قال لك؟ اش قال لك؟ ça va لاباس عندي. Bronchite bronchite. لا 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 لا، من الدخان، الدخان مقلقني. اوه تتكيف ياسر؟ برشا. اوه على الاقل 8 سواقر كل يوم. نحب 3 مصورين، ابعث لي 3 اولاد، الفيديو زوز والمصورات 3، ولا لازمك الله يبارك. اسمعني. نعم. وفي كل تركينه حط لي واحد، في كل تركينه على ال citron ولا الحلو حط لي مصور وفيديو، خاطر هذاك هو هكا الضرب غاديك راهو. ال fuite كان في ال citron والحلو، انا جماعة اللي تسربي انا عاطي فيهم الثقة راهو. بعد ليك مش نفركسوهم هاك السيكان نتاعهم جماعتك السيرفره وليدات باهين هما، انا نحبهم انا ثقة هما. بعد باش نفركس الناس الكل اللي خارج من الصاله الكل يتفركس. صور لي كيفاش باش نفركسوهم احنا الجماعة اللي خارجين من الصاله. سيكان نتاع نساء، انا مش نعمل عندي فهمتني نزيهة عندي نزيهة هي اللي يتلي بالسيكان نتاع نساء، هما خارجين مش تفركسهم. ال citron الواحد كل ممنوع منعا بات الواحد يدخل معاه دبوزه ماء للصاله. هذه فهمتني، عندنا الماء غاديكا، الماء عندنا غاديكا فهمتني. باهي يرحم بيك، خليني مش ترقد نرتاح شوية وبعد نكلمك ولا كلمني. مش ترتاح انت توا؟ شوية. باهي ارتاح. اسمعني. نعم. اسمه عملتش دنشي روحك. خروعه الخروعه باهي. باهي الله. اعمل شوية خروعه. اسمعني. الخروعه سمح ياسر، دفيه شوية الخروعه. اعمل خروعه واعمل اسمه الاخر الزعفران، ما تكثرش من الزعفران خاطر فهمتني ولا؟ عندك شي شوية اسمه هذاك هذا ايش يقولوا بمبونج. الزعتر ثمشي زعتر. ثم نسالوا عليه. ها؟ اذا كان ثم الزعتر ما تعملوش، رد بالك. لا الزعتر لا. اعمل الاخر فهمتي؟ خروعه، الخروعه ادهن روحك بالخروعه 3 مرات في النهار.